السلام عليكم ورحمة الله. معكم حمزة ناصح. اليوم غادي نخدمو الموديول ديال لاناليز فينونسيير. بالضبط غادي نخدمو على الشابيتر الاخر ديال طابلو دو فينونسمون، واللي كيلقاو فيه الناس بزاف ديال المشاكل، ما كيعرفوش منين يبداو، ما كيعرفوش لي طابلو كيفاش كيترسموا وكيفاش كيتخدموا. يعني اليوم غادي نشوف في هاد لا فيديو نشوفوا كاع لي طابلو اللي ممكن نرسموهم وحنا كنقادو في طابلو دو فينونسمون. اول طابلو ممكن نديروه واللي هو يعني اوبليغاتوارمون خاصنا نديروه في البدايه هو الطابلو دي زيموبيليزاسيون. الطابلو دي زيموبيليزاسيون تيكونوا فيه لي فالور ديال ان موان 1 ولي فالور ديال ان، وبالضبط ديال لي زيموبيليزاسيون يعني غير لي زيموبيليزاسيون اللي تيكونوا في هذا الطابلو تيكون اون فالور كوربوريل انكوربوريل اي فينونسيير. والحاجه المهمه في هذا الطابلو هي لي فالور ديال لي زيموبيليزاسيون خاصهم يدخلوا بلا فالور بروت ديالهم، يعني خاصهم يدخلوا بلا فالور بروت. كنمشيو للبيلون كنهزو لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا في البيلون كاملين، ممكن يكونوا هادو ممكن يكونوا شي وحدين اخرين. ممكن نهزو لي زيموبيليزاسيون كنهزو ان موان 1 ديالهم بالبروت، كنهزو لي فالور بروت ديالهم ديال ان موان 1 في هاد لاكاز الاولى. لاكاز الثانيه كيكونوا فيها لي زاكيزيسيون، يعني واش شرينا شي ايموبيليزاسيون ما بين ان موان 1 و ان، وهنايا كيكونوا لي سيسيون يعني واش بعنا شي ماتيريال ما بين ان موان 1 و ان. وهنايا كيكونوا لي فالور بروت ديال ان، يعني ديال العام الثاني. ان موان 1 هو العام الاول و ان هو العام الثاني. ملي كنديروا لي زيموبيليزاسيون هنا وكنديروا لي فالور بروت ديالهم في ان موان 1 وكنديروا لي فالور بروت ديالهم في ان، كيبقاو لنا هاد جوج ديال لي كولون خاويين. يعني هاد جوج ديال لي كولون كيكون عندنا لي زوطخ انفورماسيون في ليكزيرسيس هما اللي كيعاونونا باش اننا نعمرو هاد لاكيزيسيون ولا لا سيسيون. يعني في ليكزيرسيس كيقول لك شحال شراو في شي موبيليزاسيون. مثلا تيقول لك مثلا غادي ناخذوا اكزامبل مثلا ديال التيران باش نكونوا براتيك. ناخذوا اكزامبل ديال التيران مثلا عطيك في ان موان 1 لقيتي في البيلون بان البروت ديال ان موان 1 هو 100,000. مشيتي لان موان 1 لقيتي 100,000، وفي لي زوطخ انفورماسيون ذاكر لك بانه شراو لونتربريز شرات واحد النوفيل تيران شراتو ب100,000 مثلا. كتجي لهنا كتلقى 100,000 في البروت، كدير في لاكيزيسيون 100,000 وكدير في ان 100,000. يعني ما يمكنش كان عندنا تيران تساوي 100,000 وزدنا عليه تيران اخر تساوي 200,000 وبقات لنا غير 100,000 في ان. يعني راه اوتوماتيكمون راه بعنا واحد تساوي 100,000 هنا في هاد لا سيسيون هادي. وباش تزيد تسهل عليك المأمورية، الفورمول اللي كدير يقدروا يكونوا دي فالور ارقام كثيره. وهذه الفورمول اللي كدير هي كدير ان موان 1 زائد لاكيزيسيون ناقص ان كيعطيك لا سيسيون. نعاودها، ان موان 1 زائد لاكيزيسيون ناقص ان كتعطينا لا سيسيون. او بيان الا ما كانش عندنا لاكاز ديال لاكيزيسيون كنديرو ان بلس لا سيسيون موان ان موان 1. يعني ديما هادوك الجنبانيين كنزيدوهم على بعضياتهم ونقصوا هذيك الطرفانيه. ديما فاش كنبغيو نحسبوا لاكاز اللي ما عندناش، مثلا لاكيزيسيون ما عندناش، كنزيدو دوك الطرفانيين على بعضياتهم وكنقصوا منهم ان موان 1. سيسيون ما عندناش كنزيدو ان موان 1 على لاكيزيسيون وكنقصوا منها ان. يعني هكا باش تعقلوا عليها مزيان. فوالا هذا هو الطابلو دي زيموبيليزاسيون كيفاش كنخدموه هكا كنخدموه. دابا غندوزو للطابلو الثاني اللي هو الطابلو دي زومبران. الطابلو دي زومبران كيكون على هذا الشكل. يعني كاع هاد لي طابلو اللي كنخدمو بهم باش نخرجوا الطابلو دو فينونسمون كيكون عندهم تقريبا نفس لا ستركتور. يعني ان موان 1 اوغمونطاسيون ديمينيسيون و ان، يعني غير كل طابلو اشنو كنسميو ديك اوغمونطاسيون و ديمينيسيون. يعني بالنسبه للومبران كنمشيو لوطخ ديت دو فينونسمون. اوطخ ديت دو فينونسمون ديال ان موان 1 كنهزو اوطخ ديت دو فينونسمون ديال ان موان 1 كنهزو اوطخ ديت دو فينونسمون ديال ان. يعني كنهزو لي زوطخ ديت دو فينونسمون ديال لي دو زاني ديال لاني الاولى و لاني الثانيه. بالنسبه لوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون كنمشيو نشوفو ديما
les informations ولا les autres informations. L'entreprise ممكن تقول لك مثلا بأن l'entreprise souscrit un nouvel emprunt de valeur X. يعني كتقول لك بأن راه خدات واحد الكريدي آخر جديد بواحد لا فالور X، ولا كتقول لك راه رومبورسات واحد لا فالور X كانت واخداه كأمبران. رومبورسومون يعني كاينه سوسكريبسيون وكاينه رومبورسومون. يعني لا سوسكريبسيون هي ملي كتاخد واحد لومبران جديد، والرومبورسومون هي كترد واحد لومبران كان قديم. هاد الطابلو يعني ساهل، كنديرو ان موان لي زوطخ دو فينونسمون ديال ان موان، كنشوفو شحال زدنا تسلفنا، وكنشوفو شحال ردينا، وكنشوفو شحال بقات يتسالنا، شحال بقات لا ديت ديالنا في لوطخ ديت دو فينونسمون. فوالا دابا غادي نشوفو troisième tableau هو الطابلو دي كريونس ايموبيليزي. طابلو دي كريونس ايموبيليزي تا هو نفس لا ستركتور، غير هو كيكونوا فيه لي بري وممكن يكونوا فيه ديبو اي كوسيونمون فيرسي او روسي. فوالا دابا كنشوفوا بان نفس لا ستركتور ان موان ان و ان. غير هنايا في الطابلو دي كريونس ايموبيليزي كاينه لي بري اكوردي وكاينه لي بري ريكوبيري. يعني لي بري باش نعرفوا لي بري هما دوك القروض الصغرى اللي كتعطي لونتربريز لي سالاري ديالها. يعني كتسلفهم، كتعطيهم واحد التسبيق ولا دي بري، ولا كتسلفهم بين ما يدخل لهم السالير، وكتاخد كتغومبورسي لا فالور ديالها افيك دي زانتيري بيان سور. يعني عندنا كناخدو لي بري ديال ان موان ان وكناخدو لي بري ديال ان. بيان سور كنمشيو لي زوطخ انفورماسيون هو اللي كيعطيونا واش لونتربريز زادت عطات لي سالاري ديالها دي نوفيل بري، ولا ريكوبيرات دي بري كانت ديجا عطاتهم. يعني هاد اوغمونطاسيون هي بانها راه عطات لوغمونطاسيون دي كريونس ايموبيليزي، يعني عطات دي بري جداد من بعد ان موان ان، عطات دي بري اخرين. والريكوبيراسيون هي يعني راه ريكوبيرات دي بري كانت عاطيهم ديجا. وان هي تشوف لي بري اللي باقا تتسال لي سالاري ديالها من بعد ما شافت، من بعد ما زادت هذوك لي بري اللي زادت مورا ان موان ان، واللي ريكوبيرات من مورا ان موان ان بيان سور. فوالا الطابلو الثاني، الطابلو الرابع يعني شفنا الطابلو دي زيموبيليزاسيون، الطابلو دي زومبران، والطابلو دي كريونس ايموبيليزي. دابا غنشوفو طابلو دي زامورتيسمون. يعني عندنا الطابلو دي زامورتيسمون والطابلو دي بروفيزيون. هاد جوج ديال لي طابلو كنحتاجوهم بالضبط في لاكاف. باش نديرو لاكاف كنحتاجو هاد جوج ديال لي طابلو باش نقادو لاكاف. طابلو دي زامورتيسمون كناخدو في هاد لاكاز الاولى لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل، يعني لي زيموبيليزاسيون اللي ممكن نابليكيو ليهم لامورتيسمون، يعني لي امورتيسابل. بيان سور كنبقاو في نفس لا ستركتور ديال لي طابلو، كنديرو ان موان ان اوغمونطاسيون ديمينيسيون، كنديرو ان. هنا في الطابلو دي زامورتيسمون في ان موان ان كيكون عندنا الكيميل دامورتيسمون في ان موان ان، و ان تيكون عندنا الكيميل دامورتيسمون في ان. و l'augmentation كتكون عندنا لا دوطاسيون، و لا ديمينيسيون كتكون عندنا الغوبريز. لا دوطاسيون هي شحال فقد لينا داك الماتيريال في هذاك العام الاخر، يعني داك العام ديال ان شحال فقد لينا، يعني راه ما بين ان موان ان و ان هو شحال فقد لينا في هذيك البيريود ديال ان. ولا ديمينيسيون هي الغوبريز. هاد الغوبريز يكون فيها الكيمول دي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي، يعني دوك لي ماتيريال اللي بعنا داك لامورتيسمون اللي كنتجمع عليهم من نهار شريناهم حتى نهار بعناهم كنديرو هنا في هاد الغوبريز. وقلنا في لوغمونطاسيون كيكونوا لي دوطاسيون دو ليكزيرسيس، يعني دوطاسيون ديال لي زيموبيليزاسيون. هنايا كيكونوا ان موان ان، نعاودو هنا كيكونوا ان موان ان الكيمول دامورتيسمون ديال ان موان ان. هنا كيكونوا لي دوطاسيون دو ليكزيرسيس، هي لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بالضبط، لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون تيكونوا هنا. وهنايا كيكونوا لي غوبريز. لي غوبريز راه ماشي لي غوبريز ديال لامورتيسمون ما غيدخلوش هادو في لاكاف، هادو ما غيدخلوش كغوبريز في لاكاف. هادو غادي نحتاجو هاد لاكاز هادي باش نحسبو لا في ان، باش نحسبو لا في ان دي زيموبيليزاسيون سي دي.
هو الكيمول دي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي. ندير واحد التذكير كيفاش كتحسب لا فينا كتساوي لا فالور دوريجين ديال الماتيريال ولا ايموبيليزاسيون سي دي ناقص كيمول دامورتيسمون ديالو. الكيمول دامورتيسمون ديالو هي شحال فقد لينا من نهار شريناه حتى لنهار بعناه. فوالا من بعد لا ديمينيسيون كنلقاو الكيمول دامورتيسمون ديال ان. هذا هو الطابلو دي زامورتيسمون هكا كيكون، مازال غادي نرجعو ليه بيان سور. عندنا اخر طابلو هو الطابلو دي بروفيزيون. طابلو دي بروفيزيون كنديرو هنايا كاع لي زيليمون اللي كنديرو عليهم بروفيزيون، يعني كاع لي زيليمون في الطابلو دي زامورتيسمون درنا كاع لي زيمو امورتيسابل. دابا غنديرو كاع لي زيموليز كاع لي زيليمون اللي ممكن ابليكيو ليهم لا بروفيزيون. فوالا نفس لا ستركتور كما كنشوفو ان موان 1 اوغمونطاسيون ديمينيسيون ان موان 1 كنديرو البروج، كنديرو ما بين البروج والنيت، يعني كنديرو ما بين البروج والنيت لا فالور اللي ما بين البروج والنيت. ها نتوما كتشوفوها هنايا هي داير لكم بروج هنايا، هاد الاكس ها هي النيت هنا. فوالا لي دوطاسيون ديما هنايا لي دوطاسيون اللي تيكونوا هنايا بالنسبه لي تيران و لي بروفيزيون ديورابل بور ريسك شارج تيكونوا دي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون، و لي روبريز ديالهم كيكونوا حتى هما دي روبريز ديكسبلواتاسيون. و هنايا في ان كنصيبو لي بروفيزيون الاخرانيين اللي كيبقاو عندنا الاخرين، يعني اللي كيبقاو عندنا الاخرين. هنايا لي تي بي عندنا سون دي زيموبيليزاسيون ولكن كنديرو عليهم بروفيزيون اللي كتعطينا دوطاسيون فينونسيير ou bien reprise financière. كيبقى لنا بروج، اللي كيبقى لنا البروج ناقص النت كنشوفو لا ديفيرونس بيناتهم، هذيك هي البروفيزيون الاخرى. فوالا كنشوفو البروفيزيون نون كورون بور ريسك شارج بور ديبريسياسيون و بروفيزيون ريغلومونتي، يعني كنديرو نفس الطريقه. عندنا دوطاسيون نون كورون، عندنا ريبريز نون كورون، و كيبقى لنا لا ديفيرونس بين البروج و النيت ديال ان هو البروفيزيون الاخرى ديال هاد ليليمون اللي كنديرو عليه البروفيزيون. يعني هاد الطابلو ديال لي بروفيزيون كنحتاجوه بزاف في لاكاف، يعني كنهزو كاع لي دون اللي فيه كاملين كيمشيو لاكاف، يعني سون اكسيبسيون. فوالا غنديرو واحد الرابيل سطحي على لي طابلو اللي شفنا دابا. شفنا الطابلو دي زيموبيليزاسيون، يعني كنشوفو لي زيموبيليزاسيون كنشوفو لي زاكيزيسيون لي سيسيون ما بين ان موان 1 و ان. شفنا لي طابلو دي زومبران، يعني لي زومبران اللي كانوا كيسالونا لا بنك في ان موان 1 و داكشي اللي زدنا تسلفنا و داكشي اللي رومبورسينا و داكشي اللي بقى تيتسالونا لي بنك في ان. عندنا الطابلو دي كريونس ايموبيليزي اللي فيهم لي بري وممكن يكونوا لي ديبو ايكوسيونمون، كيكونوا فيهم حتى هما لي بري اللي عطينا لي سالاري ديالنا في ان موان 1 واللي زدنا عطيناهم في لوغمونطاسيون واللي رجعوا لينا في لا ديمينيسيون، وكان نخرجوا في ان اللي هما لي بري اللي كنا كنتسالوا لي سالاري ديالنا في لاني ان. شفنا لي دو طابلو الاخرين اللي هما طابلو دي زامورتيسمون، شفنا فيه لو كيمول دامورتيسمون في ان موان 1 و لو كيمول دامورتيسمون في ان و لي دوطاسيون و لي روبريز، وكنا انسيستينا على هاد الروبريز وقلنا ما خصناش نعتبروها روبريز كتدخل في لاكاف لانها فيها الكيمول دي زيموبيليزاسيون سي دي، يعني هذا كيمول دي زيموبيليزاسيون سي دي مازال غادي نشوفوه في لاكاف، غادي نمشيو لاكاف وغنشوفو كيفاش كنخرجوا منه. الطابلو الاخر ديال لي بروفيزيون شفنا فيه لي بروفيزيون ديال ان موان 1 و لي بروفيزيون ديال ان و لي دوطاسيون بيان سور ديال لي بروفيزيون ما بين ان موان 1 و ان و لي روبريز ديال لي بروفيزيون. هاد الطابلو ديال لي بروفيزيون ماشي بحال لامورتيسمون لا دوطاسيون عندنا راه باينه. لي بروفيزيون ما كنديروش هذيك الدوطاسيون عاديه، يعني بحال مثلا نقدروا نقولوا بان بروفيزيون
كنانيليو هذيك القديمه وكنكونستاتيو جديده. يعني ما كنشوفوش بحال لامورتيسمون بشحال باش طلعات ولا بشحال باش نزلات ولا. هنايا في لي بروفيزيون كنانيليو هذيك القديمه وكنكونستاتيو وحده اخرى جديده اللي دايرين في العام الثاني.